عام 2013 الأرض كانت كتعاني من سخونية خطيرة بسبب التغيرات المناخية، تقول غير مراكش في عز الصيف. العلماء قرروا يدخلوا في الحكاية باش يلقاو حل، اخترعوا غاز باش ينقص الحرارة ويبرد الكوكب، ولكن الكارثة وقعت. الغاز خرج على السيطرة وغطى الكوكب كامل، والنتيجة الأرض كلها تجمدات وما بقى فيها حياة. وسط هاد المعمعة ظهر الحل، واحد القطار أسطوري سميتو Snowpiercer اخترع واحد المليونير عبقري. القطار كيجري بلا توقف وكيدور على الكوكب كله، حتى لو وقف كلشي غيموت. ولكن وسط القطار القصة مختلفة، كاين عالمين، الأغنياء القدام première classe عايشين في النعيم كلشي عندهم، والفقراء في اللور مساكن عايشين في الجوع وفي الظلم. ولكن هاد الناس ديال اللور ما رضاوش بالمصير ديالهم، بغاو يثوروا، بغاو يحققوا العدالة ويغيروا حياتهم، واخا في كوكب ما فيه حياة. واش غادي ينجحوا؟ واش القطار غادي يبقى كيدور؟ الاجابة في هذا الملخص ديال فيلم Snowpiercer، وبقاو معايا. صافي فاهمين؟